والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरतुल बकरा तजवीद के साथ सीखेंगे। ये सूरतुल बकरा का चौथा रुकू नंबर 4 है, जो हम तजवीद के साथ सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। आप लास्ट तक बनी रहेगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ऑन करें ताकि फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड हो वो सबसे पहले आपको मिल सके। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ाल रब्बुक लिलमलाइका وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه
فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون